الأخبار الموجزة اليوم الأربعاء. أدانت وزارة خارجية إمارة أفغانستان الإسلامية بشدة الهجمات الوحشية المستمرة للغزاة الصهاينة في مدينة جنين، وطالبت بوقفها في أسرع وقت ممكن. وأضافت الوزارة أن مثل هذه الأعمال الوحشية من قبل القوات الصهيونية تتعارض مع كل القوانين، واستمرارها لن يفيد أحدا وسيزيد الوضع توترا. قال وزير الداخلية الملا سراج الدين الحقاني أثناء حديثه مع أهالي مقاطعة بكتيا: إن العالم لا يعترف بنا ولا يمكن لهم الفرار من الاعتراف بأن الإمارة الإسلامية نظام مستقل، يريدون منا قبول أوامرهم لكننا لا نتاجر باستقلاليتنا. تم نقل 30 طفلا آخرين يعانون من أمراض القلب إلى المستشفى في العاصمة كابول للعلاج والجراحة. تمت إحالة 1352 طفلا يعانون من أمراض القلب إلى المستشفيات المختلفة لتلقي العلاج خلال 11 شهرا من قبل الهلال الأحمر الأفغاني. أعدت بعثة المتحدة لتقديم المساعدة إلى أفغانستان إطارا استراتيجيا بين عامين 2023 و 2025 يحدد أولويات المتحدة لدعم الأفغان. حكمت المحكمة الابتدائية بمنطقة زورمت بمقاطعة بكتيا بعقوبة تعزيرية على المجرمين. يقول مسؤول إدارة الصحة العامة في مقاطعة لوجر: تحسنت الخدمات الصحية 90% في مستشفى نايب أمين الله خان الذي يضم 100 سرير، ويتم علاج أكثر من 1200 مريض في هذا المستشفى في 24 ساعة.